السلام عليكم. سنحاول في هذا الفيديو الاشتغال على درس دالة الأس. سوف نتطرق لخصائص هذه الدالة والنهايات الخاصة بها، وكذلك بعض الأسئلة التي تتردد في هذا الدرس. إذا نبدأ أولا بالخاصيات الجبرية لدالة الأس إكسبونونسيال إكس. أولا لا بد من الإشارة أن أو إكس هي دالة عكسية للدالة ln إكس، وبناء على هذا فإن لوغاريتم إكسبونونسيال إكس سيساوي إكس، وإكسبونونسيال لوغاريتم إكس يساوي إكس. بالنسبة لهذه الكتابة إكس ينتمي إلى R، أما هنا فلا بد أن نشير إلى أن إكس ينتمي إلى صفر زائد لا نهاية، بمعنى أن ln إكس لا يمكن أن نكتب بداخلها إلى الأعداد الموجبة. ثاني شيء أن الجداء أو إكس في أو إكغيك هي أو إكس زائد إكغيك. أو إكس مقسومة على أو إكغيك هي أو إكس ناقص إكغيك. أو إكس أس أ تساوي إكسبونونسيال أ إكس. مثال: إذا كان أو إكس يساوي أو إكغيك يعني أن إكس تساوي إكغيك، و أو إكس أكبر من أو إكغيك معناه أن إكس أكبر من إكغيك. بقيت الإشارة إلى أن أو إكس دائما أكبر من صفر لكل إكس ينتمي إلى R، ولو كان إكس عددا سالبا. المثال رقم 1: حل المعادلات. أولا إكسبونونسيال إكس ناقص جوج يساوي صفر. ثانيا إكسبونونسيال إكس زائد 3 يساوي صفر. ثم 4. ثالثا 4 أو إكس ناقص 1 يساوي صفر. الجواب: بالنسبة للمعادلة رقم 1 أو إكس ناقص 2 يساوي صفر، معناه أن أو إكس يساوي 2، وهذا يعني أن لوغاريتم إكسبونونسيال إكس يساوي لوغاريتم 2. ln إكسبونونسيال إكس هي إكس تساوي ln 2. إذا S هي ln 2. ثانيا أو إكس زائد 3 يساوي صفر، معناه أن أو إكس يساوي ناقص 3، وهذا لا يمكن. لماذا؟ لأن سبق وقلنا أن أو إكس أكبر قطعا من الصفر. S هنا المجموعة الفارغة. ثالثا 4 أو إكس ناقص 1 يساوي صفر. هنا معناه أن 4 أو إكس تساوي 1. ننقل هذا إلى الجهة المقابلة، بمعنى أن أو إكس سيساوي 1 على 4، وبالتالي ln أو إكس هو ln 1 على 4. ln أو إكس قلنا هي إكس تساوي ln 1 على 4، يعني أن إكس هي ناقص ln 4. S ناقص ln 4. لماذا؟ لأن قلنا أن ln 1 على إكس هو ناقص ln إكس. إذا هذه الخاصية يمكن العودة إليها في درس اللوغاريتم النسبي.
في هذا المثال ينبغي أن نلاحظ أن هذه المعادلة على شكل ax مربع زائد bx زائد c. إذا سنكتب جوج x زائد x زائد 3 يساوي صفر. معناه أن أس x مربع زائد x زائد 3 سيساوي الصفر. نضع t تساوي x. المعادلة تصبح t مربع زائد t زائد 3 يساوي صفر. إذا هنا سوف نستعمل مميز دلتا. دلتا b مربع ناقص 4 AC. 1 ناقص 12 تعطينا ناقص 11 أصغر من صفر. دلتا سالبة. المعادلة ليس لها حل. ثانيا EX ناقص 4 يساوي ناقص 3 على EX. يعني EX ناقص 4 زائد 3 على EX سيساوي صفر. نوحد المقامات EX في EX هي EX زائد X أس 2X. 4 في EX ناقص 4 EX زائد 3 الكل على EX. نعلم أن EX هو موجب قطعا. إذن البسط هو الذي يمكن أن يكون منعدما. إذن هذه تعني جوج x ناقص 4 x زائد 3 يساوي صفر. يعني x مربع ناقص 4 x زائد 3 سيساوي صفر. نضع t تساوي EX. دلتا إذن هي ناقص 4 مربع ناقص 4 في 3 في 1 4 أس. 16 ناقص 12 4. t ناقص b زائد جذر دلتا على 2 يعطينا 3. أو t ناقص b يعني ناقص 4 ناقص جذر دلتا على 2 يعطينا 1. EX إذن يساوي 3 أو EX سيساوي 1. ln EX يساوي ln 3 أو ln EX يساوي ln 1. ln EX هو x سيساوي ln 3. ln EX x سيساوي ln 1 هو صفر. يعني أن S هو صفر ln 3. هذه هي الطريقة لحل المعادلة من الدرجة الثانية. نمر الآن إلى النهايات. لأن أول نهاية عندنا هنا هي نهاية إكس يؤول زائد لا نهاية لإكسبونونسيال إكس يساوي زائد لا نهاية. مثلا نهاية إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية لإكسبونونسيال إكس مربع زائد 3 إكس زائد 1. إذن هنا سأحسب نهاية هذه الدالة. إذن ستعطيني هذه الدالة بما أنها حدودية غناخدو نهاية أعلى حد. إذا الجواب لدينا ليميت إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية لإكس مربع زائد 3 إكس زائد 1 هو ليميت ناقص لا نهاية ديال إكس مربع. إذن هو زائد لا نهاية لأنها حدودية نأخذ نهاية أعلى حد. إذن بما أن هذه
زائد لا نهاية، فإن الأو مع زائد لا نهاية يعطينا زائد لا نهاية. ليميت أو إكس أو كاري زائد 3 إكس زائد 1 سوف يعطيني زائد ما لا نهاية. الآن هذا المثال التالي، ليميت أو إكس زائد 7 على أو إكس ناقص 11 إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. إذا هنا سألاحظ أن البسط سيعطيني زائد لا نهاية، والمقام سوف يعطيني زائد لا نهاية. زائد لا نهاية على زائد لا نهاية شكل غير محدد. ملي كيكون عندنا الشكل ديال لا نهاية على لا نهاية، أعمل بأقوى حد في البسط وأعمل بأقوى حد في المقام، أحصل على هذا الشكل 11 على إكس. أختزل فنحصل على إكس يؤول إلى زائد لا نهاية 7 على إكس 1 ناقص 11 على إكس. عدد على لا نهاية صفر، عدد على لا نهاية صفر، النهاية ستعطيني 1. المثال رقم 3. المثال رقم 3 ليميت إكس مربع زائد 2 زائد أو إكس. الجواب: في هذا المثال سأحسب هذا الجزء نهايته في زائد لا نهاية هي زائد لا نهاية، ونهاية إكس في زائد لا نهاية ستعطيني زائد لا نهاية. زائد لا نهاية وزائد لا نهاية تعطي زائد لا نهاية. إكس يؤول إلى زائد لا نهاية لإكس مربع زائد 2 زائد إكس هي زائد لا نهاية. نمر الآن إلى نهاية رقم 2. ليميت إكس يؤول إلى موان لانفيني دو إكس تعطيني صفر. مثلا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية لإكسبونونسيال ناقص إكس أس 4 زائد إكس أس 3 زائد 1. الجواب: إذا هنا كذلك لا بد أن نحسب نهاية هذه الدالة ناقص إكس أس 4 زائد إكس أس 3 زائد 1 هي الليميت في زائد لا نهاية لناقص إكس أس 4. إكس أس 4 زائد لا نهاية مضروبة في ناقص هي ناقص لا نهاية. إذا الليميت ديال إكس يؤول إلى زائد لا نهاية إكس أس 4 إكس أس 3 زائد 1 سوف تعطيني صفر، لأن هذا الأس يؤول إلى ناقص لا نهاية. نمر إلى ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية إكسبونونسيال أو أس إكس تعطينا الصفر. مثلا ليميت إكس يؤول إلى زائد لا نهاية إكسبونونسيال 1 على إكس أو عفوا تؤول إلى صفر ناقص على إكس. إذن هنا 1 على 0 موان لانفيني أو مع موان لانفيني صفر، صفر على صفر تعطيني شكل غير محدد. إذن هنا سنضع 1 على إكس يساوي تي. إذا كانت إكس تؤول إلى 0 فإن التي سيؤول إلى ناقص لا نهاية. ليميت إكس يؤول إلى 0 أو أس 1 على إكس على إكس يساوي الليميت في 0 ل1 على إكس
أس واحد على إكس يساوي ليميت تي يؤول إلى ناقص لا نهاية لتي أس تي. إذا سوف تعطينا صفر حسب الخاصية. نعتبر المثال الآتي: نهاية إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية لإكسبونونسيال إكس عامل 2 إكس زائد 1. 2 إكس زائد 1 ستؤول إلى ناقص لا نهاية. إكس مع ناقص لا نهاية صفر. صفر في لا نهاية شكل غير محدد. إذا بالنسبة لهذا المثال نلاحظ هنا أن الدالة عندنا على شكل معمل جدال. إذا ماذا سنفعل؟ أول شيء نفكر فيه هو النشر. إذن هذه ستصبح هي نهاية إكس يؤول لناقص لا نهاية ل2 إكس إكس واحد في إكس إكس تعطيني صفر وهذه صفر. إذا هذه النهاية ستساوي الصفر. نهاية إكس يؤول إلى زائد لا نهاية إكسبونونسيال إكس أس أن إكس على إكس أس أم. بطبيعة الحال دائما أم تنتمي إلى أن نجمة وأن كذلك تنتمي إلى أن نجمة. نعم، نعتبر المثال الآتي: إكس يؤول إلى زائد لا نهاية إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 5. كيف سنقوم بحساب هذه النهاية؟ إكس مع زائد لا نهاية زائد لا نهاية وناقص إكس أس 5 ناقص لا نهاية. ليميت إكس يؤول إلى زائد لا نهاية ل أس إكس ناقص إكس أس 5 هي الليميت زائد لا نهاية. سأعمل بالإكس عامل لإكس على إكس أس 5 ناقص 1 حسب الخاصية. هذه غتعطيني زائد لا نهاية وهذه زائد. زائد في زائد هي زائد ما لا نهاية. هذا المثال هذه الخاصية نستعملها في هذه الأمثلة. نعتبر الآن النهاية الأخيرة. النهاية الأخيرة عندنا هي ليميت إكس يؤول إلى صفر إكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس تعطينا 1. مثلا ليميت إكس يؤول إلى 3 أس إكس ناقص 3 ناقص 1 على إكس ناقص 3. 3 ناقص 3 صفر. 3 ناقص 3 صفر. أس صفر 1. 1 ناقص 1 صفر. شكل غير محدد. إذا هنا سوف نضع إكس ناقص 3 يساوي تي. عندما تؤول إكس إلى 3 فإن التي تؤول إلى صفر. تصبح هذه النهاية إكس يؤول إلى 3 إكس ناقص 3 ناقص 1 على إكس ناقص 3 هي هاد إكس ناقص 3 سنسميها تي ناقص 1 على تي. إذا تي إكس تؤول إلى 3 والتي كيساوي إكس ناقص 3. 3 ناقص 3 هي صفر. إذن حسب الخاصية ستساوي 1. الآن سنمر إلى مشتقة. لا بد من الإشارة إلى أن إكس قابلة للاشتقاق على آب و أس إكس بريم تعطينا إكس. إكسبونونسيال
إكس معرفة على دي دو أو. إذا على حيز التعريف ديال هاد الدالة أو. و إكسبونونسيال ديال أو بريم يساوي أو بريم إكسبونونسيال أو. مثلا إكسبونونسيال طونجونت إكس بريم سيعطيني هو طونجونت إكس بريم إكسبونونسيال طونجونت إكس. مشتقة طونجونت إكس هي 1 زائد طونجونت مربع إكس عامل لإكسبونونسيال طونجونت إكس. مثلا أو جوج إكس زائد 7 بريم هي جوج إكس زائد 7 بريم عامل لأو جوج إكس زائد 7 سيعطيني 2 أو جوج إكس زائد 7.